تولد في اليابان عام 1560، ليس في أي وقت بل في أسوأ وقت ممكن. اليابان في هذه الفترة تعيش عصرا يسمونه سينغوكو جيداي، وهذا يعني عصر الدول المتحاربة. 100 سنة من الحرب المستمرة، كل أمير يقاتل الآخر، كل قبيلة تخون الأخرى، كل تحالف ينهار بسرعة، البلد كله ساحة قتال واحدة لا تتوقف. مبروك، فأنت يا صديقي ولدت في قلب هذا الجحيم، لكن على الأقل ولدت في عائلة ساموراي. هذا يعني أنك لست فلاحا، لست تاجرا، أنت من الطبقة العسكرية التي تحكم اليابان. يجب أن تكون فخورا، أليس كذلك؟ في الواقع هذا ليس صحيحا أبدا. انتظر، اسمع القصة كلها. أولا، أبوك ساموراي يخدم أميرا محليا، لديه أرض صغيرة، منزل بسيط، وسيف ثمين يعتبره أغلى ما يملك، حتى أغلى منك أنت. من أنت أصلا؟ تولد في الشتاء، لا احتفال كبير، أمك تمسكك بهدوء، تنظر في وجهك، لكن قبل أن تفرح بكونها أما، والدك يدخل يفحصك بنظرة باردة، لا يسأل عن صحتك، لا يسأل عن أمك، يسأل سؤالا واحدا: هل هو قوي؟ المولدة تقول: نعم يبدو قويا، فيقول والدك بصوت جاف: جيد، ثم يخرج. هذا أبوك، هذا أول لقاء بينكما. منذ هذه اللحظة فهمت بالغريزة ما تعنيه حياتك. لم تولد كطفل يحب ويدلل، ولدت كمحارب مستقبلي، ولدت لتخدم وتقاتل وتموت بشرف. المشكلة لا أحد يسألك إذا كنت توافق. في سن الخامسة يبدأ التدريب. الأطفال في أوروبا في نفس العصر يلعبون ويضحكون. أنت تتعلم كيف تمسك السيف. أبوك يعطيك سيفا خشبيا، ليس لعبة، إنه أداة تدريب. ثم يقف أمامك بكل طوله، ينظر إليك من فوق ويقول: اضربني. تحاول تضرب بكل قوتك. والدك يتفادى بسهولة، يضربك بسيفه الخشبي على ساقك فتسقط، فيقول لك: قم. تقوم بسرعة. تضرب مرة أخرى، يضربك مرة أخرى وبقوة، تسقط منهارا، فيقول لك: قم، لا تكن ضعيفا. هذا يستمر لساعات، تسقط، تقوم، تسقط، تقوم، حتى لا تستطيع الوقوف، حتى جسمك يرفض الحركة. حينها فقط يقول: انتهى اليوم. لا عناق، لا أحسنت، لا حتى نظرة لطيفة، فقط يقول: انتهى اليوم، ويتركك على الأرض وكأنك فأر ميت. هذا إن كان يعتبرك فأرا أصلا. تبكي، بالطبع ستبكي، أنت طفل في الخامسة، لكن تتأكد أن تبكي بعيدا عنه، لأن الساموراي الحقيقي لا يبكي، والبكاء أمام والدك عار كبير. في سن السابعة يضاف للتدريب شيء جديد: الكتابة والقراءة واليابانية الكلاسيكية وقراءة الشعر. نعم، الشعر. الساموراي ليس مجرد قاتل، يجب أن يكون متعلما، يقرأ الفلسفة، يكتب أشعار الهايكو، يفهم الفن. لماذا؟ لأن الموت الجميل يحتاج شخصا مثقفا يكتب قصيدة جميلة. هذه هي فلسفة الساموراي. تبدو مرعبة وغريبة، لكنها حقيقية. في سن التاسعة تبدأ تدريب الرماية بالقوس، يسمونه الكيودو. لا تتعلم فقط إصابة الهدف، بل تتعلم كيف تقف، كيف تتنفس، كيف تفكر قبل الإطلاق. تتدرب ساعات يوميا في البرد والحر حتى تصبح حركتك آلية، لا تفكر فيها. في سن 12 يعطيك أبوك كتابا تقرأ عنوانه تعاليم الساموراي. تفتحه، أول جملة تراها أمامك: الطريق الحقيقي للساموراي هو التفكير في الموت كل يوم. نعم يا صديقي، عليك أن تفكر في موتك كل يوم، وهذه هي فلسفة البوشيدو، إنها طريق المحارب. الساموراي الحقيقي يعيش كأنه مات بالفعل. إذا لم تخف الموت لا شيء يخيفك، إذا لم تخف شيئا تصبح محاربا مثاليا. تغلق الكتاب، تفكر. أنت في 12، هل حقا يجب أن تفكر في موتك كل يوم؟ الجواب هو نعم. وعندما تصل إلى سن 13 لا وقت للطفولة. تبدأ التدريبات الحقيقية، كل يوم يبدأ قبل الفجر. تستيقظ، تغسل وجهك بماء بارد. في الشتاء الماء شبه متجمد، لا استثناء، عليك أن تتحمل. في الصباح تبدأ تدريب السيف ل3 ساعات، ليس تدريبا عشوائيا، فأنت تتعلم الكيانغوتسو، إنه فن السيف الياباني. كل حركة لها اسم، معنى، تطبيق. كل ضربة تتكرر مئات المرات حتى تحفظها عضلاتك. في الظهر التدريب البدني، ركض، تسلق، سباحة في الأنهار الباردة، يريدونك قويا جدا وسريعا. في العصر تتعلم الكتابة، الفلسفة، وقراءة الشعر. تجلس وتكتب حروفا بفرشاة وحبر، يجب أن تكون الحروف مثالية. الخط الرديء يدل على روح مضطربة. وفي المساء تمارس التأمل، تجلس بلا حركة لساعات، تتحكم في أنفاسك، أفكارك، وتسيطر على جسمك. الساموراي يجب أن يكون هادئا كالبحيرة حتى قبل أن يقتل. في الليل تظن أنه وقت الراحة والاسترخاء والنوم، ولكن تكتشف أنه سيكون جزءا من تمرين. فالنوم يكون على أرضية صلبة، لا سرير ناعم. تشعر بالغرابة وتنظر لأبيك وتقول في داخلك: هل تمزح؟ حتى في النوم ستتعبني. ولكنه يقول لك بوجه بارد: السرير الناعم سيضعف جسدك. تنام على الحصيرة، تستيقظ على الحصيرة، وتكرر ذلك. وأعرف أنني أزعجكم بمعلومات كثيرة عن العادات والتمارين، ولكن تحملوني قليلا، فهذه أشياء أساسية في حياة الساموراي يجب أن أذكرها قبل أن نتطور في القصة. لذا تحملوني
تأملوني قليلا فقط. هيا لنكمل. في أحد أيام الشتاء تجلس لتتأمل بالخارج والثلج يتساقط، جسمك متجمد لكنك لا تتحرك. هذا اختبار كل الساموراي الشباب يجتازونه. إذا تحركت قبل الإشارة ستتعرض للإهانة. أصابعك لا تشعر بشيء، لكن عليك ألا تتحرك. تتذكر ما قرأته في الكتاب: الجسم يشكو لكن الروح تقرر. تمر الساعات، أخيرا تسمع الإشارة. تحاول أن تنهض، ساقاك منهارتان، تسقط، ولكن تحاول ألا تسقط وتتجاهل ألم ساقيك وتظل ثابتا مكانك. أبوك يراك، لا يقول شيئا، لكن في عيونه لأول مرة شيء يشبه الرضا. وأخيرا تشعر في نفسك أن والدك أصبح يهتم لأمرك وأنك لم تعد فأر تجارب. مبروك، أصبحت شبه إنسان في نظر أبيك. تمر الأيام وتسمع الجميع يتحدث عن شيء يسمى بوشيدو. يتحدثون عنه كشيء رومانسي، شرف، ولاء، شجاعة. يبدو جميلا من الخارج، ولكن الحقيقة بوشيدو تعني ببساطة أنك لا تملك حياتك. حياتك ملك لسيدك. إذا أمرك بالموت تموت، إذا أمرك بقتل صديقك تقتله، إذا أراد منك أن تهاجم حصنا محصنا بمفردك تهاجم. بالطبع لا يوجد سيد غبي سيأمرك بمهاجمة حصنا كامل بمفردك، ولكن من يعرف؟ الأغبياء كثيرون. ليس لك رأي، لا اعتراض، ولا حتى تردد. وإذا فشلت في واجبك، إذا أهنت نفسك أو سيدك، الحل واضح: تقتل نفسك. وهذا ما يسمونه السيبوكو، إنه طقس انتحار. تطعن نفسك في البطن ثم يقطع أحد رأسك. ما هذا التخلف؟ لا أعرف، ولكن كانوا يقولون وقتها: هكذا ستموت بشرف. هذا مبالغ فيه وخرافة، ولكن هذا حدث بالفعل. في كتب التاريخ الياباني حالات لا تحصى لساموراي انتحروا لأسباب مختلفة. تجد واحد منهم فشل في حراسة أميره فقتل نفسه من الشعور بالذنب، وواحد آخر وصل متأخرا المعركة فقرر أن ينتحر لأنه فقط لم يأتي في موعده. كلهم اختاروا الموت على الشعور بالعار. أنت تعرف هذا ونشأت عليه. في عقلك هذا منطقي، الشرف أهم من الحياة. لكن في ليلة هادئة حين تجلس وحدك يأتيك سؤال غريب: من قرر أن هذا منطقي؟ من قرر أن الشرف يساوي أكثر من الحياة؟ هل هؤلاء الحمقى يقررون مصيرنا؟ أنت لا تملك جوابا، ولا تجرؤ على السؤال بصوت عال، فإذا فتحت فمك ستجلب العار لنفسك وستموت. في سن 16 أصبحت جاهزا تماما. يأتي الأمر، أميرك يريد توسيع أراضيه، يهاجم أميرا مجاورا. أنت ومئات الساموراي الآخرين تتحركون، وهنا يأتي أبوك ليساعدك في ارتداء الدرع. وبالطبع إنه ليس مجرد درع، فالدرع الياباني مختلف عن الأوروبي. ليس حديدا صلبا، طبقات من الجلد والمعدن المرنة مصممة للحركة السريعة، لكنه ثقيل مع ذلك وساخن جدا في الصيف. يضع أبوك الخوذة على رأسك، قناع حديدي يغطي وجهك مصمم ليبدو مرعبا. تدمع عيني والدك قليلا. تتفاجأ من ذلك المشهد الغريب وتقول في نفسك: ما هذا؟ هل هذا أبي؟ هل هو يبكي حقا؟ فيسرع أبوك ويمسح عينيه بسرعة ويقول بصوت قاس: اذكر ما تعلمته وكن حذرا، ثم يتركك ويذهب. هذا أكثر شيء حنون سمعته منه طوال حياتك. في ساحة المعركة الواقع مختلف تماما عن التدريب. التدريب منظم، هادئ، محكوم، بينما المعركة فوضى كاملة، صراخ، دخان، أصوات لا تميزها. كل حواسك تعمل بأقصى طاقتها، ولكن مع ذلك لا تعرف كيف تستعملها. تمسك سيفك، يدك ترتجف قليلا. تظن أن التدريب صنع منك وحشا، لكن التدريب جهز جسمك فقط. بينما الخوف لا يتدرب يا صديقي. تنخرط في القتال وأنت خائف. حركات التدريب تقوم بتنفيذها، ولكن لا تعرف كيف بالضبط. عضلاتك هي من تتذكر ما تعلمته. تضرب، تتفادى، تضرب مرة أخرى، تنجو. المعركة تنتهي، أنت على قيد الحياة ولا تعرف كيف. في الليل تجلس وحدك، يداك لا تزالان ترتجفان، لكن ليس من الخوف هذه المرة، بل من شيء آخر لا تستطيع تسميته. ساموراي أكبر منك يمر أمامك، يراك، يجلس بجانبك ويقول: أول معركة دائما هكذا، الارتجاف لا يختفي، فقط تتعلم وتتجاهله، ثم يقوم وينصرف. أقصر نصيحة سمعتها في حياتك، ولكنها أصدقها، الحقيقة التي لا يخبرك بها أحد. معظم حياتك كساموراي ليست في المعارك، معظمها إدارة وانتظار بفارغ الصبر. تخدم أميرك، تحرس قصره، تجلس في الحراسة لساعات بلا حركة، تشارك في الاجتماعات، تجمع الضرائب من الفلاحين، تحل النزاعات بين القرى. نعم، أنت تجمع الضرائب. الساموراي المهيب الذي تدرب طوال حياته يذهب لقرى الفلاحين ويطلب منهم الأرز. ليس بالضبط ما تخيلته، لكن هذه هي الحياة الفعلية. في التاريخ الياباني معظم الساموراي في فترات السلام كانوا مسؤولين حكوميين، يكتبون التقارير أكثر مما يقاتلون، يجلسون في الاجتماعات أكثر مما يشهرون سيوفهم. الفلاحون ينظرون إليك بخوف ظاهر لكن بكراهية مخفية. أنت تأخذ محصولهم وتترك لهم بالكاد ما يكفيهم للعيش. الساموراي يأكل جيدا لأن الفلاح يجوع. هذه المعادلة لم تخترها، لكنك جزء منها. في إحدى المرات تذهب لجمع الضرائب من قرية صغيرة. الشيخ يقول بصوت مرتجف: أيها الساموراي الكريم، الحصاد هذا العام
ضعيف كما ترى. العائلات ستجوع إذا أخذتم الكمية كاملة. أعلم أنك ستتفهم وتأخذ كمية قليلة فقط، أليس كذلك؟ تنظر حولك، ترى وجوها شاحبة، أطفال بأجساد نحيلة، عيون تنظر لك بتوسل صامت، ولكن الأمر واضح. خذ الكمية كاملة. الأوامر لا تتغير وتبن لأعين هؤلاء الفلاحين. تتجمع شجاعتك، تصفع الشيخ على وجهه، تأخذ كمية كبيرة وترحل، لكنك لا تنسى تلك العيون التي أنت جزء من سببها. تستمر الأوضاع على هذا الحال وتمر الأيام حتى تأتي واحدة من أسوأ الفترات التي ستعيشها كساموراي. أنت تعيش الآن في أواخر عصر سينغوكو، أحد أصعب العصور اليابانية. الزعيم الكبير أودا نوبوناغا هو المسيطر في هذا الوقت. رجل واحد حاول توحيد اليابان بالقوة، أحرق المعابد، قتل الرهبان، سحق من رفض حكمه، كان عبقريا ووحشا في آن واحد، أو على الأقل كان كذلك لفترة من الزمن. في عام 1582 تحدث كارثة. أنت في 22 من عمرك. الخبر يصل وتسمعه بدهشة. أحد جنرالات الزعيم نوبوناغا خانه، هاجمه في معبد بالليل. الزعيم نوبوناغا تم إحراقه. الرجل الذي يريد توحيد اليابان مات خيانة، ليس في معركة بل في غرفة نومه تقريبا. في تلك اللحظة تتعلم الدرس. في عالم الساموراي الخيانة أكثر انتشارا من الشرف. الولاء يدوم حتى تتغير المصالح. بعد مقتل الزعيم نوبوناغا الفوضى تنتشر. جميع جنرالاته يتقاتلون على الإرث. أميرك يختار جانبا حتى يتبعه، وطبعا أنت تختار ما سيختاره، لا خيار لك. أنت مجرد شيء سيأخذه معه أينما ذهب. تقاتل في معركة بعد معركة، لا تعرف دائما لماذا. الذي ستقاتله اليوم قد كان حليفك أمس. السياسة تتغير بسرعة، الأوامر تتغير معها، لدرجة أنك أصبحت تقاتل فقط لتنجو بحياتك. في أحد المعارك أبوك يصاب، ليس جرحا عاديا، جرح عميق في جنبه، يتم نقله للخلف. تذهب إليه بسرعة، تجده جالسا مستندا للحائط، وجهه شاحب، لكن تعبيره لم يتغير، دائما نفس الوجه القاسي. سحقا، حتى في موته سيجعلك تشعر بالقرف. تجلس بجانبه، صمت طويل، تنتظر من والدك أن ينطق بشيء، ولكن يبدو أنه يريد توديع الحياة بمشهد درامي. وبعد صمت طويل ينظر لك ثم يقول بصوت خافت لأول مرة: الجرح عميق، لن أكمل معك يا بني. تريد أن تقول شيئا ولكن أخلاقك لا تسمح، لا تجد الكلمات المناسبة. هو يكمل ويقول لك: أنت جندي جيد ربما، لكن كن حكيما أيضا، الشجاعة بلا حكمة انتحار. ثم يصمت، ينظر للسماء من فتحة الخيمة. بعد ساعة تنظر إليه، يتنفس ببطء شديد. تضع يدك على يده الباردة، لا يسحبها، أول مرة لا يسحبها. في الصباح يموت. أتمنى لو مات مسرعا قبل أن يخبرني بهذه التفاهات قبل موته. تحمل سيفه، السيف الذي ضربك به مئات المرات وأنت طفل، السيف الذي كان أغلى عنده من أي شيء، الآن هو أغلى شيء لديك أيضا. لا وقت لتشعر بالحزن على والدك. في اليوم التالي معركة أخرى، تكمل حياتك المعتادة بدون والدك حتى يأتي عام 1600. أنت في 40 من عمرك، عمر الساموراي الحقيقي. جسمك يحمل آثار 20 سنة من القتال، ندوب هنا وهناك، أصبع لا يستقيم بسبب كسر قديم، ركبة تؤلمك في الصباح البارد، لكنك خبير. تعلمت ما لا يمكن تعلمه في أي كتاب. تعلمت أن تتجاهل الألم فحسب. تصل الأوامر وتسمعها. معركة كبرى قادمة، ربما أكبر معركة في تاريخ اليابان. هذا حقيقي بالفعل. إنها معركة سيكيغاهارا في 21 من أكتوبر عام 1600. إنها أكبر معركة في التاريخ الياباني. تصارع فيها قوتان، جيش الشرق بقيادة القائد توكوغاوا إياسو، وجيش الغرب الذي يريد إبقاء السلطة لعائلة تويوتومي الحاكمة في هذا الوقت. شارك في المعركة أكثر من 160 ألف محارب. أميرك في جانب الغرب هذه المرة، وأنت معه بالطبع بدون أن تفكر. تتحرك الجيوش، أنت في المقدمة. الخوف موجود كالعادة، لكن الآن تعرف ما قاله ذلك الساموراي الكبير منذ سنوات. تتعلم أن تتجاهل الخوف. المعركة تبدأ في الصباح الباكر. الضباب كثيف، لا ترى بوضوح، فقط أصوات وظلال وفوضى. لكن ما لا تعرفه، بعض قادة جيش الغرب قرروا الخيانة. اتفقوا سرا مع القائد توكوغاوا. في منتصف المعركة يتوقفون عن القتال، يراقبون. الجيش الذي كنت تعتقد أنه معك يقف بلا حراك بينما تقاتل وحدك. الخيانة تقلب موازين المعركة في ساعات. جيش الغرب ينهار، الفوضى تنتشر، الفرار يبدأ. أنت تستمر في القتال لأن الاستسلام لا يخطر في بالك حتى يأتي الأمر إليك. تراجع فورا، تتراجع بدون تفكير، ولكنك مصدوم. معك من تبقى من الجنود. الهزيمة طعمها سيء جدا، لكن الأسوأ قد حدث. في تلك الليلة معسكركم المحطم، الصمت ثقيل، الجميع يعرف ما حدث. الخيانة جعلتنا نخسر، ليس القوة. أحد الساموراي الكبار يجلس أمامك، قضى حياته كلها يخدم أميره. اليوم أميره هزم، ينظر في الأرض بعيون فارغة، يقول بهدوء: لقد فشلنا. تعرف ماذا يعني ذلك، أليس كذلك؟ نعم بالطبع. في منطق بوشيدو الفشل يعني شيئا واحدا: الموت. في الصباح يجدونه. اختار الطريق الذي اختاره. تنظر إليه، رجل شريف، محارب حقيقي، أمضى 50 سنة في الشرف والخدمة، ونهايته هكذا. سحقا لجميع القادة
القادة والأمراء والملوك. بعد معركة سيكيغاهارا الكبرى تمكن توكوغاوا من السيطرة على اليابان. سيبدأ عصر جديد، إنه عصر إيدو، عصر سيدوم 265 سنة، عصر بلا حروب كبيرة. وبالنسبة لأميرك فأميرك قد هزم، أراضيه تم أخذها، انتهى أمره. وبالنسبة لك مبروك يا صديقي، أصبحت رونين، وهو لقب الساموراي بلا سيد له، بلا أرض، بلا راتب. في اليابان القديمة الرونين منبوذ اجتماعيا، ساموراي فقد سيده يعتبر فاشلا، الناس ينظرون إليك بازدراء، لماذا لم تمت مع سيدك؟ هذا السؤال في عيون كل من تقابله، وكأنهم ينظرون لك كحصان يمتطيه سيدك. إذا مات سيدك يجب أن يمتطيك سيد آخر، أو يجب قتلك، لكنك لا تريد الموت، تريد الحياة. هل هذا ضعف؟ ربما، لكنه إحساس صادق. تقرر أن تسافر بلا وجهة محددة، بلا مال كثير، فقط سيف أبوك وخبرتك. في مدينة كبيرة تعمل حارسا لتاجر ثري، العمل ذل كبير لرجل بتدريبك، لكن البطن يحتاج طعاما. التاجر ينظر إليك كأداة، يأمرك بالوقوف هنا، التحرك هناك، يسميك ساموراي التاجر بنبرة احتقار وتعالي. أنت ترغب في قتله وتشعر بالغيظ، وهو ينظر لك بنظرة بلهاء ويقول: هل يمكنك أن ترمي هذا السيف؟ لقد أصبح قديما وظهره باهت، أحضر واحدا جديدا. تبتلع الإهانة لأن البديل أسوأ. في هذه الفترة كثير من الرونين انتهى مصيرهم في عالم الجريمة، أصبحوا محتالين، لصوصا، قتلة مأجورين، رجال تدربوا للشرف وانتهوا في الظلام والذل والفساد. أنت ترفض هذا الطريق، لكن الرفض له ثمن. على أي حال تمر الأيام. نتوقف هنا قليلا قبل أن أكمل. هناك طلب صغير أريد أن أطلبه منكم، وأعتقد أنكم عرفتوه. هذا الفيديو أخذ من حياتي تقريبا 15 يوما، حرفيا 15 يوما أعمل فيها بشكل متواصل. إنتاج الصور، السكريبت، الصوت، التحريك، المونتاج، الأنيميشن وغيرها الكثير. على أي حال أنا لا أحب أن أطلب من يشاهد مقاطعي أن يشترك ويضع لايك وكل هذه الأشياء، ولكن أيها الوينبيون أرجوكم إذا أعجبتكم الأعمال التي أقدمها والستايل الخاص بي، ووجدتم أن مجهودي يستحق الدعم، أتمنى أن تدعموا الفيديو باللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. حسنا، لقد أطلت الكلام، سأنهي جو التسول الحزين هذا الآن، وهيا بنا لنعود إلى حياتك البائسة تلك. عمرك أصبح 45. في معايير حياة الساموراي هذا عمر متقدم. كثيرون من رفاقك ماتوا في المعارك، من الأمراض، من الانتحار، من الشيخوخة المبكرة. جسمك يتحدث كل صباح، ركبتك اليسرى لا تغفر لك سنوات القتال والركض والسقوط، كتفك لا يدور كاملا بعد إصابة قديمة، أسنانك بدأت تتساقط من ضربة أصابت وجهك في معركة قديمة، لكنك لا تزال تتدرب كل صباح، لأن التوقف يعني الموت، ليس الموت الجسدي فقط، موت الهوية. من أنت إذا لم تكن ساموراي؟ وبعد عمر طويل تفكر في ذلك الرجل الذي سمعت عنه قديما، إنه المحارب ميوماتو موساشي، أشهر مبارز في التاريخ الياباني، رجل قاتل في أكثر من 60 مبارزة فردية ولم يهزم قط، لكن في آخر حياته ترك السيف، ذهب لكهف وحيد، كتب كتابه الشهير كتاب الحلقات الخمس عن فلسفة القتال، ثم مات في سلام. هذا الرجل الذي لم يهزم وجد في النهاية أن السيف وحده لا يكفي. أنت تفهمه الآن أكثر من أي وقت، ومع مرور السنوات في عصر إيدو تحت حكم توكوغاوا يتغير كل شيء. اليابان تعيش سلاما غير مسبوق، لا حروب كبيرة، لا معارك. هذا جيد للناس العاديين، للفلاحين، للتجار. بالنسبة للساموراي كارثة بطيئة. ماذا يفعل محارب في بلد سالم؟ الساموراي يصبحون مجرد نظام تقليدي، يجلسون في مكاتب، يكتبون وثائق، يحلون نزاعات قانونية. السيف على الخصر مجرد زينة، مجرد رمز. في التاريخ هذا ما حدث فعلا. الساموراي في عصر إيدو تحولوا لطبقة إدارية. كثيرون منهم لم يرفعوا سيوفهم في حياتهم كلها، تدربوا للقتال، لكنهم عاشوا يوقعون وثائق. أنت تنظر للجيل الجديد، شباب يلبسون درع الساموراي ويحملون السيف، لكن أيديهم ناعمة من الكتابة لا من التدريب. يتحدثون عن الشرف، لكن لم يروا معركة حقيقية. هل هم أفضل منك؟ ربما أسعد، لكن هل يستحقون لقب ساموراي؟ هذا سؤال خطير لا تقوله بصوت عال، احتفظ به لنفسك. وفي عام 1701 بعد أن تكون قد رحلت يحدث شيء عظيم ليصبح أشهر قصة ساموراي في التاريخ. في إحدى الأيام أمير شريف يهان على يد مسؤول في قصر الشوغون، يسحب سيفه في مكان محظور، وكما نعلم فإن الحكم عليه هو طقس السيبوكو، وذلك حتى ينهي حياته بشرف ولا يتعرض للإذلال والإهانة. يموت الأمير، أراضيه تصادر، جميع الساموراي البالغون 47 رجلا والذين يعملون تحت إمرته يصبحون رونين. ماذا فعلوا في هذا الوقت يا ترى؟ في الواقع لقد فعلوا شيئا قام بتخليد ذكراهم حتى يومنا هذا. لقد انتظروا سنة كاملة، تظاهروا بالاستسلام والذل، ثم في ليلة شتاء بارد عام 1703 هاجموا المسؤول الذي أهان سيدهم، قتلوه، ثم سلموا أنفسهم للسلطات. وبالطبع
كان الحكم عليهم طقس السيبوكو أيضا، جميعهم بلا استثناء. 47 رجلا ماتوا بنفس الطريقة في نفس اليوم في نفس المكان. الناس أطلقوا عليهم لقب الأبطال. ضرائحهم لا تزال موجودة حتى اليوم في طوكيو، الناس يزورونها ويضعون الزهور. ولكن فكر في الأمر، 47 رجلا ماتوا، بعضهم كان عمره 20 سنة، كلهم كان لديهم حياة، أحلام، ربما عائلات. ماتوا لأن الشرف طلب ذلك. البعض يسمي هذه عظمة، البعض يسميه هدرا. أنت تعرف الحقيقة لأنك عشت في نفس المنظومة. الشرف حقيقي ومهم، لكن الحياة أيضا حقيقية ومهمة. والمعادلة التي تقول الأول أهم من الثاني صنعها البشر ليس الآلهة. من قرر أن الشرف أهم من الحياة؟ ألا يملك الناس عقولا لينفردوا بتفكيرهم قليلا؟ تمر بك السنوات، أصبح عمرك الآن 50. في زمنك هذا معجزة. معظم رفاقك لم يصلوا، أنت وصلت. أولادك كبروا، بعضهم اختار طريق الساموراي، بعضهم لم يختر. في عصر إيدو السلمي البعض اتجه للتجارة، للعلم، للفنون. أنت لم تجبرهم، تعلمت شيئا لم يعلمك إياه أحد. القوة الحقيقية ليست في الإجبار، لا في تدريب الأولاد مثل ما دربك أبوك. لقد كان يعاملك كأنك حيوان تجارب. الإجبار يصنع جنودا، لكن الاختيار يصنع رجالا. في صباح هادئ تجلس في حديقة منزلك الصغيرة، هل كانت حياتك تستحق؟ الجواب ليس بسيطا، ليس نعم أو لا. الجواب معقد مثل الحياة نفسها. عشت بشرف بالمعنى الذي علموك إياه، لكن الشرف كان له ثمن باهظ. حريتك، اختياراتك، أحلامك الخاصة التي لم تسأل نفسك عنها يوما. ترفع السيف للأعلى ثم تضعه بجانبك على الأرض بهدوء. لأول مرة في 50 سنة تجلس بدون سلاح، بدون درع، بدون دور تؤديه، فقط أنت. يا له من شعور غريب. عندما مت بدأت القصص بالانتشار. الساموراي الشجاع، النبيل، الشريف، الأغاني تغنى، القصص تروى، الأفلام تصنع بعد قرون. الساموراي في الأفلام يموت بشرف، سيف في اليد، ابتسامة على شفتيه، جملة جميلة قبل الرحيل. الساموراي الحقيقي في التاريخ كثيرون ماتوا من الأمراض، من الجوع في سنوات الحصار، من جروح تعفنت بعد معارك، وبعضهم مات وحيدا. لم يكن موتا جميلا، لكنه كان صادقا. حياتك كانت هذه الحياة، ليست الأسطورة بل الواقع، بكل ثقله وأوجاعه ولحظاته الصغيرة التي لم يسجلها أحد. وفي النهاية الحقيقة الأكثر إيلاما، الشجرة التي صمدت في كل العواصف لا تذكر فقط الشجرة التي سقطت بشكل درامي. أنت صمت، عشت ورحلت بهدوء، لكن لا أحد يكتب أغاني عن الصمود الهادئ. ولذلك ما أردت قوله لكم يا أصدقائي، لا تقرر يوما أن تعيش وفقا لمعايير المجتمع، فقد يكون المجتمع خاطئا أو فاسدا ويخدم مصالحه فحسب، لا مصالحك أنت. أنت تقرر كيف تريد العيش، وبالطبع يمكنك العيش بشرف في جميع الأحوال، ولكن أن تصبح عبدا لشيء ما تحت مسمى الشرف، هذا هو الغباء بعينه.